وقفت أتأمل كمية الكتب المترصة من حولي، مختلف تصنيفاتها وعناوينها، واللي ما قدرت أعدها أو حتى أحصيها. وعلى الرغم من الدهشة اللي تملكتني، إلا أني ابتسمت فجأة أول ما انتهيت أخيرا من تنظيف الأتربة والأوساخ من على كل الكتب والرفوف، واللي استمريت أشتغل عليها من أكثر من يومين متواصلة ولوحدي. وأثناء ما انتهيت بديت أرتب الكتب الصادرة حديثا واللي وصلت بخلال هاليومين لين عندنا. وبعد أكثر من ساعة ركنت آخر نسخة كتاب وحطيتها على رف، من ثم رجعت خطوة للخلف وابتسمت من النتيجة. لفيت بجسدي، مشيت لناحية ماكينة القهوة ومليت الكوب وخدت رشفة سريعة عشان أستعيد من خلالها وعيي. متبقي تقريبا نص ساعة وتفتح الأبواب لبداية صباح يوم جديد زي ما أشارت له ساعة معصمي. كملت طريقي وانسدحت فوق مجموعة من الكتب القديمة والمستهلكة بجانب باب المستودع، وقررت أريح جسمي قبل لا يكتظ المكان بالموظفين والعملاء. فتحت عيوني لحظة ما ارتفع الباب الإلكتروني معلن عن بداية فترة الدوام الصباحية، واللي من خلالها يبدأ الناس يتوافدوا للمكتبة. وبكذا متبقى على نهاية دوامي حوالي 3 ساعات. مشى الوقت بسرعة المعتادة، وكانت على وشك تنقضي فترة دوامي وغادر المكان اللي لطالما كنت سعيدة بوجودي فيه، وأسعد وقت ما أكون غارق بين كمية الكتب الكثيرة. وقبل لا أروح لغرفة الموظفين عشان أوقع على ورقة الانصراف، لفت انتباهي دخول أحد العملاء، وكانت بارزة عليه ملامح علامات الخوف والتشتت، وكان يتخبط وحاير مكانه. غيرت وجهتي وقررت أروح أساعده، لكن قبل أوصل له اعترض طريقة مشرف المكتبة لحظة ما حس بوضعه الغريب، ثم قال: تفضل، كيف ممكن أساعدك؟ وفعلا بدأ يهدئ العميل، ومن ثم قال بعد ما طلع من جيبه مجموعة أوراق ومدها له: أبغى منكم تنشرون قصتي حالا. ابتسمت ملامح الدهشة على المشرف، واللي بدوره ذكر: قبل أسبوعين انتهت إجراءات النشر والتسجيل، والحين جماعة الترويج وبيع الكتب. للأسف ما أقدر أفيدك بهالشيء الحين، بحكم أن كل دور النشر اللي متعاملين معاها توقفت عن الطباعة حاليا. احتل اليأس وانعكس على ملامح العميل، ثم انسحب فجأة وقادم المكان. رجعت أدراجي لغرفة الموظفين ووقعت على ورقة الخروج وغادرت المكتبة. وأثناء خروجي لمحت نفس الشخص ركب سيارته، وكان يبعد عني تقريبا مسافة 1 كيلومتر. ولحظة ما ترك المكان لاحظت مجموعة أوراق متكومة على الأرض يدفعها الهواء بكل اتجاه. وقتها عرفت أنها الأوراق هي نفسها اللي طلب الرجال من المشرف أنه ينشرها. سحبت رجولي بفضول وبشكل سريع انحنيت على الأرض وبديت أجمعهم، وركبت سيارتي وحركت للبيت. وأول ما وصلت جلست على مكتبي ووزعت الأوراق قدامي، وبعد ما رتبتهم بديت أقرأ القصة اللي كاتبها ذاك العميل. ابتدت الرسالة بتحذير كان كاتبه بالخط العريض، ويقول فيه: القصة حصلت معي تماما ولا زالت تحصل لي الحين، وما زلت على جهل تام مستقبلي الغريب، وما أعرف وش ممكن تسويه لي ذيك الشيطانة. وكمل كلامه وقال: أنا عمر وعمري 25 سنة، وأعتقد هذا أهم شيء ممكن تعرفونه عني، نظرا بأن باقي أمور حياتي اعتيادية ولا لها علاقة بمحور قصتي. بداية وقبل شهر من الآن، وقت ما كنت راجع للبيت بعد يوم طويل وجميل قضيته مع زملاء الدراسة اللي ما شفتهم من سنوات طويلة، وأول ما فتحت باب البيت سمعت صوت غريب من خلفي، وكنت أجهل صاحبه بحكم أن الوقت كان متأخر وما في أنوار كثيرة تنور الشارع والرؤية شبه معدومة. استمر الصوت يتصاعد لين ما قررت أسلط ضوء جوالي وأشوف مصدره. وأول ما شغلت النور هجم علي ذاك الكائن الغريب، واللي اتضح لي بعدها إنها قطة صغيرة، مما نتج بخلج طولي على مرفق يدي اليمين. وبعد ما اختفت القطة بين الظلام دخلت البيت وغسلت يدي اللي صارت تحكني بشكل هستيري، ولا قدرت أنام. وانتظرت لين الصباح وتوجهت لأقرب صيدلية قريبة مني، وأخذت مرهم عشان يخفف الأمل ويتلاشى الوجع القوي اللي كان بيقضي علي. وبعد كم يوم بدأت الآلام والحكة تختفي تدريجيا لين ما اختفى الجرح بأكمله، لكن نتج ندبة غريبة بمكانه ما أعرف كيف ظهرت لي برغم من أن الخدش كان بشكل طولي. وبعد كم يوم بدأت الآلام والحكة تختفي تدريجيا. كانت الندبة على شكل امرأة
والواضح أنها لابسة فستان أسود وشعرها أحمر تشكل من كمية الدم المتراكم تحت جلدي. عجزت أحصل تفسير اللي يصير، لكن من بعد ذيك الليلة وأنا ما شفت الخير نهائيا. بدأت تظهر عندي بالبيت أشياء غريبة ما لها أي تفسير وتتكرر بشكل مزعج، أصوات، بكى، ضحك، حاجات ومستلزمات كثيرة تختفي فجأة، غير الكركبة اللي أحصلها لما أرجع البيت. ناهيك بعد كمية الكوابيس والأحلام الغريبة اللي تصير معي يوميا، طور الأمر لين ما ابتديت ألاحظ هيئات لأشخاص معاي بالبيت، وعلى الرغم من أني لوحدي ما في أي أحد ساكن معاي، كنت ألاحظهم بالمرة وقت ما أصحى من كوابيسي المزعجة آخر الليل، وحتى قريب الحمام ومن تحت الأبواب. مشت الأيام وقررت أغادر الشقة من قل النوم والأمور الغيبية، وراح أسكن مع صديق لي كلمته، ولكن بآخر يوم كنت أجمع فيه الأشياء اللي باخذها معي، وأثناء ما كنت قدام الخزنة بعد ما أخذت كل الملابس اللي أحتاجهم، ولحظة ما قفلت باب الخزانة انعكس طيف لهيئة شخص كان وراي بالضبط. طحت على الأرض والتفت بسرعة بأشوف منها الشخص وكيف دخل البيت، علما أن الباب كان مقفل. كانت بنت جميلة المنظر وشعرها أسود ومنسدل لين أسفل رجلينها، بس لحظة ما تكلمت تجمدت بمكاني ولا قدرت أتحرك. رددت جملة بصوتها الخشن وقالت وين بتروح؟ تحسب إنك راح تفلت بهالشي اللي سويته؟ التزمت الصمت وما قدرت أتكلم لين ما كملت كلامها، لما تبدلت ملامحها للغضب. أكيد ناسي أو راح تتناسى المصيبة اللي سويتها قبل كم يوم. لحظة ما سلطت الضوء على ذاك القطو اللي كان موجود بداخل أخوي الصغير وتسببت له بالعمى، ولهالسبب عقابك راح يكون فيه رحمة لك. ما راح نسامحك لين ما تتزوج وتجي تعيش معي بعالمنا السفلي، وهالعقاب راح يكون أهون لك من الموت. معاك مهلة لين الصباح عشان تفكر وننتظر قرارك، واللي بتختاره أنت بيدك، إما الموت أو الحياة معي للأبد. ومن بعدها اختفت وتركتني حاير أتخبط ومو مصدق اللي يصير. ما كانت عندي الجرأة أقول القصة لأي أحد أو حتى أبلغ الشرطة، يا ترى من بيصدقني أو بيسمع قصتي؟ الأشبه بالخيال. الحل الوحيد اللي سويته إني كتبت القصة، من ثم قررت أنشرها لعلها توصل لأحد القراء اللي بيفهمني وعاش نفس القصة اللي عشتها. قفلت الرسالة بعد ما انهالت كمية الأسئلة علي، يلا وصار هالشخص وهالقصة حقيقية ولا كان يبغى ينشرها فقط للتسلية مثل أي قصة خيالية. اتجاهلت الرسالة وقررت أرجع أحللها بنفسي وقت ثاني، وأحاول قد ما أقدر أتواصل مع الشخص وأفهم منه القصة بشكل أفضل. تركت الأوراق متوزعة بعشوائية فوق مكتبي وقررت أنام بعد ما تشوشت أفكاري من اللي قريته. صباح اليوم الثاني وبوقت فترة دوامي واللي بيكون هالمرة مبكر، نهضت من سرير وصلحت لي قهوة عشان أروق. شغلت التلفزيون ناوي أحط فيها أغنية أبدأ فيها يومي، لكن لمحت على قناة الأخبار خبر تركني حاير بمكاني ومو مصدق اللي مكتوب بالخط العريض على الشريط الأحمر للأخبار العاجلة: اختفاء قامض لأحد السكان المحليين بعد ما سمعوا الجيران صوت صرخاته قبل الاختفاء بثواني تحت ظروف غامضة في شقته. والمصيبة انهم عارضين صورته وكان نفسه، اي والله نفسه ذاك الشخص الغريب اللي ترك قصته لنا قبل تخطف الجنية لعالمها.